ممكن تتفرج على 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 جمهورنا وتحديدا السيدات منهم. في واحده منهم تهمك قوي يا روم. اكيد مراتي، مفيش اهم من مراتي. صعب بس انا مش شايفها لان ما بشوفش. ده ايه؟ دور بقى. فين؟ فين هنا؟ هي هي دي. ايوه اهلا بيكي، اهلا بحضرتك. انا بقى ليه معاكي الكلام بعدين عشان اغنيه الراجل. بيهزر ولا بيتكلم بجد في الاغنيه؟ هو الحقيقه انا بتكلم بجد. انا قلبي كان حاسس عشان كده الاغنيه دي مضايقاني. بصي يا مدام، انا كان قلبي حاسس. لا والله، بس انا عايزه اقول لك على حاجه وحياه ربنا مدام، مش علشان هو قاعد ولا حاجه، هو طيب جدا. يعني الاغنيه دي بيقول لك انا بتكلم بجد، بس هو والله طيب جدا، هو مش كده خالص. انا متاكده ان هو طيب. هو بياخد وبيدي، يعني مش من الرجاله الحقيقه الصعبه. يعني اللي لا واعملي لا، ده فليكسبل جدا في البيت. يعني يعني الاغنيه والله لا، ده هو نفسه مستغرب الكلام. لحظه الكاميرا جايه رياكشن. بص لحظه، عارفين تحسوا انه رامي صبري اول مره يسمع الكلام ده. بخلاف الاغنيه محل الاشكاليه دلوقتي طبعا. ايه اكتر اغنيه بتحبيها لرامي تحبي يغنيها دلوقتي؟ لا انا اقول لك على حاجه، هي ما كانتش بتحبها. يعني ده مثلا انا مثلا ايه بعمل اغنيه دلوقتي انا مبسوط بيها جدا وشايف ان هي دي هيت الصيف. هي دي كل حته هتشتغل. ومتحمس قوي وقاعد بركز وبسمعها 5000 مره وانا في البيت وانا في في العربيه وهي معايا بقى طبعا. كل شويه تقول لي ايه الاغنيه القرف دي، دي اغنيه وحشه قوي. اقول لها ايوه بس الاغنيه دي مش قرف، دي اغنيه دي جديده، دي ما حدش عمل الحاجات دي قبل كده. بقى انا بعيش بقى بكبر في الحاجات. فتقول لي لا لا دي ما نزلتش. ايه ايه قولي لي يلا ايه الجمال ده كله، قولي لي يلا ايه الدلال ده كله، ايه الاغاني اللي هو في حد لسه بيقول قولي لي يلا ايه الجمال ده كله. صح. لا يعني هي مش اللي هي جو رامي، لا تقول لك لا لا، هي تنسف المشكله معايا دايما في موضوع ان انا ببقى جاي بقى في انرجي جاي من الاستوديو عندي وبتاع، واقول لها بص اسمعي الاغنيه دي بقى. فلاقيها تقول لي ازاي، فين اغنيه ايه اللي عمال تقول لي جامده؟ والله مش على طول. ايوه طب ايه بقى الاغنيه اللي هي ما اتحمستلهاش في الاول بس بعد كده حبيتها؟ انا بعترف لك عجباني بعد الكلام ده هقول تاني خلي الجمال. لا ثانيه واحده، يلا انا بعترف لك عجباني بعد الكلام ده هقول تاني خدني الجمال ده وداني والضحكه دي مفيش بعديها وكلام ما بينك وما بيني عماله تحلى وفي عيني بعنيكي دول علقتيني والنظره دي بموت فيها
استني خليكي ده انا سبت كل اللي ورايا ما انا في الجمال شايفك آية ومفيش كده في الدنيا دي وعليكي والله طريقة ده انا مش بجاملك دي حقيقة حتى القمر جنبك عادي ليلي ليلي يا عين.